السلام عليكم اخوان. اش غادي نقول لكم؟ راه لولا لطف الله البارح راه كانت القضيه كانت غادي تكون، كانت كتبان لي القضيه غادي تكون كارثيه. منين خرجت بحال هكا راه خصني نحمد الله ونشكره. راه دوزت واحد 6 سوايع ما نقول لكمش. راه واحد ستريس اللي عشت البارح راه ما كيتخيلش. ديك لومبيونس ديال كيفاش انت كما كتكون ما بيك ما عليك، حتى كيجيو شي وحدين كياخذوك كيديوك، كيفكرك في الافلام كتكون عايشو غير مفرج فيه في شي فيلم ولا شي حاجه كتصدق انت اللي عايشو. نختصر لكم اشنو وقع البارح. انا منين وصلت للقم اللي ما كنت اصلا هي ما كنتش غادي نوقف فيها، كون ما كان عندي داك المشكل ديال انترنت. وصدقت واقف في ديك المدينه زنجان. من بعد لا غد لي بانت لي طهران ما خصنيش نوقف ليها، لقد جات في واحد المرحله شويه قريبه وباش نرولي شي شويه قلت طهران ما نوقفش، ما ندوزش عليها ونكمل الطريق ديالي. منين وصلت القوم تقريبا شدني المغرب الكوشي سولاي. انا غادي كنقرب القوم. كيبانوا لي شي جبال كاينين في الدخله ديال المدينه، وكيبانوا لي لي بارابونت. هي في الحقيقه دوك لي بارابونت هما اللي عجبوني في الاول، بانوا لي طايرين في السماء وفي واحد المنظر ما شي جبال عندهم زوينين. وكنت في الاول حاولت نمشي عند هذوك ديال البارابونت، هما عندهم واحد لابيست شويه طويله، ولكن الدخله ديال لابيست اللي ما لقيتش. عاودت رجعت للطريق ديالي، دخلت للمدينه. منين كنوصل للمدينه كان كيبان لي الضوء بزاف، كيبانوا لي زعما الدنيا مروجه عامره بزاف. واحد الوقيته بانوا لي المساجد حتى هما زوينين فيهم الضوء. وصافي دخلت كنا نقول اش ندير، نهز لاباراي نمشي للسونتر فيل، واحد الساحه كبيره فيها شي مساجد زوينين، ونمشي نوقف تما وندير شي تصاور. قربت لديك الساحه بدات الدنيا غاديه وكتعمر ودايرين الموسيقى مجهده شي شويه. كاين بحال قلتي ماشي عيد هو. من بعد فهمت كانت الذكرى ديال الموت ديال فاطمه. وهاد المدينه هذه قم هي عاصمه ديال الشيعه في ايران. دونك بحال هذا النهار اللي عندهم كيكون مهم وكبير، كيجيو الشخصيات، كيجيو الناس من كل مكان ديال ايران، وقيل حتى من برا ديال ايران. المهم اللي الشيعة عندهم هاد الايامات هذا مهم. وحتى الكونترول دوكو كيكونوا زعما مديرين مشددين الكونترول في بحال هاد المناسبات هادو. انا مع دخلت رديت البال في الحقيقه. انا ديجا كنت حاسس براسي شي شويه مزير، ماشي الاز. لقاش دوك الطقوس ما مولفينش بهم حنايا. ما كتحس كتحس بداك ملي كتفهم بلا متعلقه بالموت، كتحس بداك شي شويه ديال الحزن. يا ديك دخلت حسيت انا بواحد السيد كان هاز شي حاجه خضراء في يديه، وتقريبا فين ما فوقت ما درت كنتلاقاه ما بعيدش عليا بزاف. كان وقف شي بلاصه حتى هو كيوقف كيدير راسو كيشوف شي حاجه، ولكن فيها كنتمشى حتى هو راه كنتلاقاه مورايا ماكسيموم بيناتنا واحد 10 متر. هي ديك دخلت وصلت للساحه حتى صافي بدات الصوره كتبان ليا. الله كنت كنفكر، الله بديت كنبدا نفكر في لاباراي نوجدها، حتى كيجي واحد السيد جاي ليا فاس، ماشي هذاك اللي مورايا، واحد اخر جاي فاس. كان هز واحد طولكي ولا تليفون هزو في يديه، جاي ليا تقرب تقريبا النيفو ديالي، وهو يجي لعندي، هو يشدني من الكتف ومن اليد وشد لي حتى ديك السمطاح ديال لاباراي. مع دورني لمن غادي يديني لهذاك الاخر اللي قلت لكم راه كان تابعني. كياخذوني بجوج داوني لواحد المحل ديال الاستنتاق. جلست بداو كيشوفوا لاباراي، كنعطيهم لاباراي كيشوفوا التصاور، كيعاودوا يشوفوا، كيقول لي راه ديك لاكارت اس دي. كنحيدها من لاباراي كنعطيها ليه، كيغبر شي شويه كيقول لي نشوف التصاور اللي واخد في التليفون، كنحل التليفون ديالي. المهم واحد 6 سوايع دوزتها ديال ستريس، وماشي نفس الناس هادوك داوني. هادوك ما بقيتش شفتهم، كانوا وحدين اخرين تقريبا كل ساعه كيتبدلوا، حتى كنقول صافي راه كملت مع شي وحدين سقساوني، حتى كيجيو شي وحدين اخرين نفس الاسئله. المهم عشت واحد 6 سوايع ما كنتش انا عارف واش ديك 6 سوايع غادي تكمل. المهم عشت واحد الرعب زعما ما كيتخيلش. ما فهموش علاش جيتي لهنايا نيشان، وعلاش ما دزتيش من طهران.
ياك انت سائح وسائح جيتي حتى لايران وما دزتيش لطهران، هو باش نفسر لهم اش وقع وعلاش، وكانت شدات ليا الوقت بزاف وخصني نعاودها، كنعاودها لكل واحد. ولكن اللي كان مستريسيني بزاف هو ديك الجو برو الصغيره، الكاميرا الصغيره اللي باش نيت فيلميت هادو اللي قبتوني في البارح. كان فيها دابا هذا الفيلم ديال هادو اللي قبتوني البارح، ولكن كان فيها الفيلم ديال داك السيد اللي في داكشي ديال السياسه، وكنقول الا طاحوا في هذيك كي غادي يفهموها. انا تخيلت راسي مشيت غادي يدخلوني في البروفيل ديال شي جاسوس، بقيت مستريسي معاها، ولكن الحمد لله بعدا اللي ما لقاوهاش، وما بقاو سورتو مكونسونطريين على لاباراي وشي شويه التليفون. داك التليفون ساعه كيقول لي كيبغيو يشوفوا التصاور، ما بان لهم زعما شي حاجه اللي غادي تقدر تهمهم. داكشي علاش واحد الوقيته صافي من بعد 6 ديال السوايع هما يقولوا لي يلا صافي سير الله يعاونك، عرفتي بالفرحه. ولكن داك الستريس بقى شاد فيا حتى دخلت نعست بداك الستريس وفقت به. البلاصه اللي كيديروا فيها البارابونت هذه هي الطريق ديالها، خصك تمشي اوف رود. الواحد يرد البال في هذا. بقيت كنشوف السماء كي كنت حفرة. وعلى طريق طلعة الكاميرا دابا راه ما كتبانش صراحة، والله تلقات لي بريميان بلوس سكوس. صحاب الباراموتور واقيلا كيديمريو من التحت. تبان لكم ديما شي طريق طالعة للفوق في شي منظر زوين، عارف داك الفوق راه كيكون فيه واحد المنظر خلاب. Hello. السلام عليكم. You're welcome. Thank you. Good, thank you. How are you? I'm good, fine, thank you. You have a very beautiful place. Thank you. It's from your generosity. What's your name? Rashid. Rashid. Rashid, you're welcome to our paragliding site. It's a very nice place. Yes, yesterday I was coming from Zanjan, Ranjan. but I arrived after sunset and I saw beautiful mountains and I saw you on the air, but it was late to find the way to come here. And Surfing with paragliding. yeah, on the sand, yes. It's good. If you want to fly, we have wing and harness, and you can. So, how was your trip? It was good. Turkey was hard Okay. because of cold, but the rest is okay. So the income is a special day.
yesterday was Fatima Fatima's ceremony. ceremony. Yeah. Okay. Do you know Fatima? Who's Fatima? Yeah, of course. Are you Muslim? Yes. No, it's Fatima's Okay. funeral, something like that ceremony. Okay. My friend says that if you want, you can fly with his wing. Instead, he wants to test your motorcycle. Are you okay? Of course. No problem. No problem. Now it's light because my bags, I left them in the hotel. Okay. With all the bags is heavy. How many bags do you have? I have 2 on the side and 1 behind me. We have some friends. One of my friends is an adventure rider, and he goes to other cities in Iran and maybe to Turkey, Armenia, Georgia, and somewhere like this. Okay. Good. So, what's your name? Rashid. Rashid, do you have Instagram? Yes. Let me bring my phone. Rashid, give me your ID. Rashid. If you want to take a video, we can bring our wings. Oh, it's okay. Are you Thank you. okay with that? Yes. It will find you. You can enter my. This is mine. If you want, you can Okay. take a screenshot if it's not working. حنا نجربوا البارابونت. بسم الله. Can you hold the wing above your head? I try. I can. No, if you don't. Yeah, I think I can try. I can. Okay. Here we are with Rashid Wasafi from Morocco. Rashid, how is it going? Oh, he's professional. Barikalla means offering.
Beautiful place, beautiful place. Thank you, people from Morocco. We are waiting for you. Come and visit our paragliding site here in Vam. And Farhad Rezai. Farhad, say something. See you next time, see you next time. Inshallah. Inshallah, inshallah. Thank you for paraglide, thank you, thank you. It was a good experience. What does this mean? In all the surfers in Hawaii, to say hello, they say. Hello, come on. I just recorded and you say this means hello. Okay. Again. آقا یه حرکت جدید یاد گرفتیم از رشید رصافی از مراکش. معنی این حرکت رو میخواد بهمون بگه. بفرمایید. The sign in Hawaii to say hello, they do like this and they say aloha. Aloha means hello. Hello. Then you are And you have in this. Hawaii. Yes. Okay, it's a good sign. Yeah, it's we a are good. going to use it in Iran's paragliding. Thank you. You're welcome. ضامن نطير الباراغلايد. دابا راه عرضوا عليا الاتاي قال والد راه هو دين باش نشربوا اتاي. ديما كنطيح في بلانات الناس كيديروا هاد الاوفرود كيمشيو بكري في النهار وانا داير الاوفرود غادي لهم بالليل مورا المغرب. داك اللي كيقول لك اللي بغا تمر الله يعطيها ليه هي هاتي. واو هاتي حيتاش كتقول فيها ايتشي كتقول لك اوب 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 اتس فيري فيري دانجروس. احنا كنتواضعوا مع الوقت. ديك ايتشي هي الموطه المعروفه كاع في لا موطو في لي تريب. But we have some cookie I can. واه جيب لي مسكين تاع لي كوكيز. Chal cookie. هو جايب لي كوكيز. Two cookie. It's from north. It's a souvenir from north of Iran. اوكي. We call it fum and kuluche. بسم الله. Bismillah. And put it on your. اوكي. Okay. ثانك يو ثانك يو. Thank you. هذا ليا هذه من الشمال ديال ايران هذا. Hello. الدراري. Friends of Rashid Rosafi. We are going to guess Rashid's age. جالسين كيقولوا شحال عندي في العمر. I think عندك في الأعمار. From Hussein. 43. 40. 36. 30 البنت قالت لي 36. بگو فارسی چه بگو؟ 45 تا 50. He says that you are between 45 to 50. شما بگو آقای رضایی. آقا بالا نگید. 37 تا. He says that 37. الان خودش میگه. Mortazan knows your age. You say 38. Mohsen says that you are 38. 35. I said in 53. 53. It's good.
He's good in Arabic. لا 50 53 53 53 بزن ما افتخرش بزن clap for him 53 سالشه بچه ماشاءالله بارك الله. ما شاء الله احنا قلنا تظلم علينا الحال. دابا راه عرضوا علي قال لي والو نمشيو للدار. ها انا غادي نمشي معاهم. عندي كل شيء. الله يعمرها دار. سقسيتو قبيله على القضيه ديال البارح، لا داك الفراش اللي وقع لي البارح منين مشيت للمدينه. قال لي ودي هنايا الناس ديال قم راه محافظين بزاف وهادشي ديال التصاور ما معاهمش. وانا كنحترم زعما كل زعما كما قال فايت قلنا راه السياده ديال كل واحد زعما الى منع راه منع. انا ما كنتش عارف، غير النيه ديالي انا منين جيت زعما كانت نيه حسنه. زعما شفت شنو هو الحاجه اللي كتبان لي شنو هي الحاجه اللي زوينه عندهم هنايا الاركيتكتور ديالهم. هذا الشيء ديال الخيال زعما. ساعه قال لي دير كاين شي مدن اخرين تقدر تصور. ديك لابيس اللي درناها قبيله حنا مرجعينها بالليل. اوفرود بالليل في سبخة كوم. حاجة زوينة سبخة كوم، لا سبخة قوم. يا في الحق ما عرفتش قوم ولا كوم، خصني نسقسيه. ولكن اليوم عجبني الحال على حتى بالنسبة للحوايج. اليوم لبست خفيف مع الجو اليوم زوين. اليوم راه 6 ديال الدرجات، ولكن جاتني القضيه زوينه زعما. ما ستة نورمالمون في شحال هادي راه كان كيجيني البرد كون ما عشت هاد ناقص 16 وهادشي. وملي كتلبس داك كثرت لي كوش كترجع بحال روبوكوب، ما تقدر لا تحرك لا كيتقطع فيك النفس غير باش تسد الصباط ديالك. وما عارفين عليا العشاء. الناس زوينين. حسين اللي قدامنا راه شامبيون ديال الباراغلايد. ها هو بريمير بلاص قول البارح اللي داروا حسين احمدي. واش بارك الله. يدير اللاندين في ديك البلاصه الصفراء. هاد الناس هادو راه سيدي لي بروفيسيونيل في البارابون. كيف کنید آقا کیف کنید تعداد برنده ها رو ببینید کیف کنید. قال لا سقسيتو قبيله قلت لي شحال شنو هو الماكسيموم ديال العلو اللي كتقدر تعتمد بالترميك، ويقول لي طلع ل 5000 متر. قلت لي 5000 متر راه انا غادي عندي مشكل في الريسبيراسيون. قال لي لا ماشي مشكل هو مولف. More than 5,000 meters we can go up. In Iran we have someone who climbed up to 6,500 meters. 6500. من بعد داك التوتر اللي عشت البارح كانت في الحقيقه احسن حاجه هي القرار اللي اتخذت اليوم باش ناخذ الموتور ونمشي نخرج ندير شي شويه ديال لابيست، نمشي للطبيعه. مشيت لدوك الجبال، التقيت مع دوك الناس اللي دوزت معاهم في الحقيقه واحد الوقت زوينه بزاف. تبارك الله كانت عزيزه عليهم هاد الرياضه ديالهم البارابونت، وكانوا مثقفين. هضرنا بزاف على الرياضه. بستات لهم واش وقع ليا، وفي الحقيقه زعما صالحوني مع مدينه قم. ودابا ان شاء الله غادي نوجد الرحله ديالي القادمه اللي غادي تكون مدينه اصفهان. ودابا غادي نقول لكم
حياكم الله، ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقه المقبله.